الحمد لله بسم الله درس جديد مع dialectuto.com. بالنسبة لهاد لا فيديو غادي نشوفو دو زوتي دو سيليكسيون اللي هما باغيت ماجيك و سيليكسيون رابيد. بالنسبة لي زوتي غادي نلقاهم في هاد المكان، فقط كليك ومن بعد عندي اوتي سيليكسيون رابيد وهنا عندي اوتي باغيت ماجيك. فغادي نبداو باذن الله بلوتي باغيت ماجيك. لو رول ديال هاد لي زوتي هما لا سيليكسيون. اكزامبل عندي هنا سولد مكتوبة، فبغيت نسيليكسيوني لو اس، فقط نكليكي في اي مكان في وسط لو اس. النتيجة شنو تيوقع؟ تيسيليكسيوني لو اس كامل. هاد لوتي كيفاش وصل هاد النتيجة؟ فقط مي تنكليكي في هاد لو بيكسل شنو تيوقع؟ فوتوشوب تيمشي يقلب على كاع لي بيكسل اللي عندهم نفس لا كولور اللي كليكيت فيها. اون غومارك شنو معنى بيكسل؟ غادي ندير كونترول بلس، لاحظوا هنا درت بزاف كونترول بلس وغادي نجيب غير لي روبير بحال هكا وغادي نشرح شنو معنى بيكسل. بهذا الشكل غادي نجيب واحد الروبير من الفوق. فلو بيكسل هو هاد لو كاري اللي تيبان لكم هنا، هاد المربع الصغير، فهذا سابيل ان بيكسل. لاحظوا ليماج تكون مجموعه ديال لي بيكسل، اي مجموعه ديال هاد المربعات الصغار. فهاد لوتي اللي سميتو باغيت ماجيك، من تنكليكي على سبيل المثال في هاد لو بيكسل شنو تيدير؟ تيمشي يقلب على جميع لي بيكسل اللي عندهم نفس لا كولور ديال لو بيكسل اللي كليكيت فيه و تيسيليكسيونيهم. فهادو الضوء ديال باغيت ماجيك. هنا غادي نحيد سيليكسيون ديسيليكسيوني وغادي نحيد غير هادوك، غندير فيشي افيشي روبير بحال هكا باش يمشيو. فغادي نرجع لباكيت ماجيك، فكليك هنا في وسط لو اس سيليكسيون. بغيت نسيليكسيوني لو او، لاحظوا لا كليكيت هنايا تنفقد لا سيليكسيون ديال لو اس. فباش نسيليكسيوني لو اس انطلاقا من الاشياء اللي شفنا من قبل تقريبا نفس لا لوجيك. لاحظوا عندي هنايا اجوتي على لا سيليكسيون، كليك ومن بعد كليكي في وسط لو اس. باغيت ماجيك لاحظوا تيكون قدامها واحد زائد بمعنى اجوتي على لا سيليكسيون لاكس، ونقدر نكليكي على سوسترير دو لا سيليكسيون تيولي ناقص، وهنا غادي نحيد لو ال ديال لو سولد انني ما بغيتش لا سيليكسيون ديالو. بالنسبه ملي تنكون خدام مثلا هنايا و تنكليكي يعني عندي اجوتي، لاحظوا غادي نكليكي على لو الت بلو كلافي وشنو تيوقع؟ تتولي سوسترير دو لا سيليكسيون، يعني تيولي واحد ناقص تحت لا باغيت ماجيك. سيليكسيون ديسيليكسيوني. سؤال، بغيت نسيليكسيوني لو مو سولد كامل خطره وحده، بمعنى مبغيتش ندير كليك بحال هكا ونسيليكسيوني لو مو سولد. واش ممكن؟ فعلا ممكن، ولكن هنا كاينه اون اوبسيون باغ ديفو بيكسل كونتيغو تتكون كوشي في وسط فوتوشوب. لا بغيت نوصل لهاد النتيجه غادي نديكوشيها. سبيل المثال غادي نحيد بيكسل كونتيغو وندير نفس ليكزارسيس، نكليك خطره وحده غير في لو اس، ولاحظوا شنو غادي يوقع؟ غادي يسيليكسيوني هاد لو مو سولد كامل. يعني باش نوصل لهاد النتيجه خاصني ندير بيكسل كونتيغو تكون ديكوشي، سيليكسيون ديسيليكسيوني، ونمشيو عاوتاني دوزيام ايماج ونشوفو لوبسيون ديال توليرونس. لاحظوا هنا لوبسيون ديال توليرونس مهمه بزاف. ليكزارسيس هنا شنو هو بغينا نسيليكسيونيو هاد ليكرون ديال هاد البيسي بورطابل. غادي نكليكي في هاد المكان وشنو تيوقع؟ ما تيسيليكسيونيهش كامل، تيسيليكسيوني غير هاد لو جون وهاد لو جون لهنايا، ما تيسيليكسيونيش هاد لو جون اللي داخل في وسط لورانج. فهنا غادي نقص توليرونس وعطيتها غير جوج، ولاحظوا غادي نكليكي في هاد المكان سيليكسيونا غير هاد الجزء. غادي ندير العكس، غادي نسيليكسيوني توليرونس نعطيها مثلا 100 وشي حاجه 104، كليك وشنو وقع؟ سيليكسيونا ليكرون مزيان. علاش تصلح لا توليرونس؟ لا توليرونس شحال ما كانت منخفضه شحال ما فوتوشوب تيميز ما بين الالوان. مثلا درت 16، من تندير 16 انه تيميز ما بين الالوان. شنو معنى تيميز ما بين الالوان؟ تيقول لك هذا لون وهذا الوسطاني لون وهذا الليموني لون حتى هو. فهنا تيقول لك عندي مجموعه ديال الالوان. فشحال ما كان توليرونس منخفضه فوتوشوب تيميز ما بين الالوان اللي تيكونوا قراب بيناتهم، وشحال ما كانت توليرونس مرتفعه بحال هكا فوتوشوب شنو تيدير؟ ما تيميزش الالوان اللي تيكونوا قراب بيناتهم. ولا مشيت بالغت، شنو تنقصد بالغت؟ مثلا توليرونس رجعتها 255 وكليكيت هنايا، لاحظوا النتيجه شناهي؟ انه فوتوشوب تيسيليكسيوني ليماج كامله، بمعنى انه ما تيبقاش تماما يميز ما بين الالوان. فنحاول لو بغيت نوصل للنتيجه هذه ناخذ واحد توليرونس اللي تكون ايجابيه، مثلا تكون 100 وشي حاجه بحال هكا 111، كليك. فهنا عندي لا سيليكسيون ديال هاد ليكرون اللي كاين، سيليكسيون ديسيليكسيوني. فندوز هنايا
troisième image. ونلاحظ بالنسبة les images يمكن لكم تيليشارجيهم لو سيت ديال اكتوتو عندكم les images في وسط لا فيديو. فعندي هاد لو روبو غادي نحاول نطبقوا هاد ليكزارسيس اللي شفناه، يعني اللي شفنا في هاد ليماج الاولى في ليماج الثانيه، وغادي نحاولوا نطبقوهم في هاد لا troisième image. لو بوت ديال ليكزارسيس هو نسيليكسيوني كاع هاد لا كولور اللي هي عاطيه لو روج ديال هاد لو روبو. لاحظوا بالعينيه غادي نتعمد لا توليرونس بحال هكا 20 وغادي نكليكي هنايا. شنو غادي يوقع؟ ما غاديش يسيليكسيونيه كامل. كذلك نمشي درت بيكسل كونتيغو، فلاحظوا سيليكسيونا غير هاد الجزء، بمعنى الا بغيت سيليكسيوني لو روج كامل اول شيء خاصني نحيد بيكسل كونتيغو. نتيجه بحال هكا. لو دوزيام بروبليم انه تيسيليكسيون غير هاد الجزء، ما تيسيليكسيونيش. لاحظوا هاد المكان وهاد المكان هاد البلاصه. ففي هاد الحاله غادي نبقى نتيستي بلا توليرونس، نطلع لا توليرونس مثلا 102 كليك، ولاحظوا النتيجه ايجابيه. هنايا يمكن لي نبدلونو او ندير شي حاجه معينه. فديما من تنتحط في هاد لي زيكزارسيس نحاول نشوف لوبسيون ديال بيكسل كونتيغو، ونحاول نشوف لا توليرونس اللي تكون مناسبه لا زون اللي بغيت نسيليكسيونيها. سيليكسيون دي سيليكسيوني. غادي نمشيو ليماج اللي تابعتها. بالنسبه لهاد ليكزارسيس غادي نبغيو نسيليكسيونيو هاد لو جاردان اللي كاين تحت، ماشي كامل، تنقصد هاد لو غازون اللي كاين هنايا. فهاد الحاله غادي ندوز لو دوزيام اوتي تيكون ديما هنايا معاه، هو اوتي سيليكسيون رابيد. كليك، ولاحظوا هنا الحجم ديالو صغير، غادي نكليكي في هاد لوبسيون في كاين 30 وتقريبا بحال الشكل ديال لوتي بانسو. غادي ندفع لابيسور، لاحظوا هنايا تنشوف في هاد المكان بالي لابيسور باقي صغير بحال هكا مزيان. لا دورتي نعطيها 100%. فقط كليك ونجليسي اوتوماتيكمون. فوتوشوب تيدير ان كالكول و تيسيليكسيوني لو غازون اللي عندي هنايا. يقد يدير دي زيرور فوتوشوب ما يجيبش لا سيليكسيون كيما بغيت. في هاد الحاله لاحظوا شنو عندي لوبسيون سوسترير دو لا سيليكسيون. فقط كليك وندير اون كوريكسيون ديال لا زون سيليكسيوني بهذا الشكل بحال هكا مزيانه بهذا الشكل. اون رومارك ملي نكون نخدم بهذا لوتي اللي هو سيليكسيون رابيد، من الاحسن نكوشي اكسونتواسيون اوتوماتيك. علاش تصلح هاد اكسونتواسيون اوتوماتيك؟ فقط هاد لي بوردور دو سيليكسيون، يعني هاد الحافه اللي كاينه هنايا تيصاوبها بشكل ايجابي، يعني هاد لا زون دو بوردور هاد لي ليميت دو سيليكسيون تعطيهم ان بون كالكول من تنكوشيو هاد لوبسيون. دوزيام رومارك لا بغينا نقولو هنايا بالنسبه للسيليكسيون رابيد، نقدر نيفيتي نخدم ليبيسور ولا دورتي. كاين غير ان راكورسي، لاحظوا غادي نبريسي لا توش الت بالكلافيي، بوطون دروا بلا سوري وندفع اليمين. لاحظوا شنو تيوقع، لو ديامتر ديالها تيتزاد، ولا دفعت اليسار ديامتر تيصغر. كذلك بالنسبه للمثال ديال لا دورتي ندفع الفوق، لاحظوا لا دورتي تتولي مثلا 70 تتبقى الضعف، ولا دفعت لتحت لا دورتي تتولي 100، يعني الحد ديالها هو 100. ومن بعد نكمل الخدمه ديالي. سيليكسيون نمشي على هاد لوبسيون ديال سيليكسيون دي سيليكسيوني. هنا كاين اوتر اوبسيون ايشونتيون، هنا سمحوا لي ايشونتيون تو لي كالك. فكيفاش غادي نشوفوا هاد لوبسيون، كيفاش غادي اش تصلح هاد لوبسيون؟ لاحظوا انا غادي ندوز لا ديرنيير ايماج، غادي نقص هذا فيت في بحال هكا، وهنا عندي دي كالك. اون رومارك، لي كالك مازال ما شرحتهمش. بالنسبه اللي عنده فكره على لي كالك، يعني غادي نشرح هاد لوبسيون ديال ايشونتيوني لي كالك بلا ما نوصلوا الدرس ديال لي كالك باذن الله. هنا لو كالك دو سيليكسيوني هو لو جون، غادي نمشي نسيليكسيوني بحال هكا. شنو تيوقع؟ تيتسيليكسيونا. ولكن الا بغيت نسيليكسيوني مع حتى لو كالك فيغ هنايا هاد لا فورم، لاحظوا هاد لا فورم فيرت فين كاينه في لو كالك 1. الا درت بحال هكا وزدت ما تيتسيليكسيوناش، فقط غير تندير واحد الخط ديال لا سيليكسيون الى ان نسيليكسيوني كلشي بحال هكا. فسيليكسيون دي سيليكسيوني، بغيت نسيليكسيوني هاد لو جون وبغيت نسيليكسيوني مع حتى هاد لو فيغ اللي كاين في هاد لو كالك 1. في هاد الحاله شنو عندي؟ ايشونتيوني تو لي كالك. فلاحظوا كليك هنايا سيليكسيون هاد لو كالك جون، وغير كليك في وسط لو كالك جون ونغليسي فيغ هنا هاد لا فورم فيرت. شنو تيوقع؟ تيسيليكسيونيهم بجوج. فلا بغيت ندير لا سيليكسيون انطلاقا من لوتي سيليكسيون رابيد ولكن في مجموعه ديال لي كالك، في هاد الحاله خاصني هاد لوبسيون ديال ايشونتيوني تو لي كالك تكون كوشي.